رجعتي بسرعة. اكلت ساندويش فلافل على الماشي. D'accord، صار دوري انا اتغدى هلا. مع اي رقم غداك اليوم؟ مع numéro 1. ما صدق لما حكيته، بعده بحبني مع انه الي 3 سنين مش شايفته. المشكلة اني ناسي شكله. واحد ناسي شكله، واحد ناسي اسمه، مش مضطرة بقى تظهري مع حدا تيطعميكي. بعرف، بس بغير جو، بحس انه الاشياء بعدها مثل ما كانت. اعجاب الشباب فيي بيعلي معنوياتي. هو مارق ياخديك؟ لا، ما عرفت اعطيه العنوان، رايحة بسيارة بابا. Bonjour رنا. Bonjour عدنان. Bonjour عدنان فرحات. تشرفنا، صباح عثمان. ما بتعرفها لصباح؟ ما حصل لي الشرف، بس قلبي صارت دقاته أسرع. شو؟ ما حصل لي الشرف. صباح مثل أمي، وهي مسؤولة عن كل شيء بالبيت. بس أنا مش من جيل أمها، أنا أكبر منها ب7 سنين بس. مزبوط، صباح بنت عمو يوسف الجنيناتي، لما ماتت الماما جابها عمو يوسف لحتى تهتم فيي وتبقى معي، ومن وقتها ما عاد افترقنا. كان أنا عمري 7 سنين وهي 14. كنت بالمدرسة عند الراهبات. مزبوط، ومعها شهادة ال brevet. مزبوط. لا، ما معي ال brevet، ليش الكذب؟ سقطت فيها. بس درستيها كلمة كلمة. وأنا كمان سقطت بس بالبكالوريا. كيف ثاقبت؟ عدنان، هودي الكروت. عدنان الكروتة. عدنان تعبت ايدي. ايه وين الكروت اللي بدي وزعهم؟ بايدك عدنان. ايه هودي هن كلهم. هودي اللي خلصوا، وزعهم، واذا بقي معك وقت بتكون صباح خلصت البقية، بترجع بتاخدهم. اكيد رح يكون معي وقت، هلا برجع. مش هلا هلا، بعد شي ساعتين. إذا مش بعد ساعتين maximum 3. تشرب قهوة عدنان؟ لا لا، لازم روج تلحق وزع وارجع. على حساب مستعجل. ما شايفتيني راكد؟ خفف شوي، هلا بتهلك.